الله يسعد لي مساكن. اليوم اكلتنا بليله، او الشوام بيقولوا لها ايام عرانيس، بقى بغير محافظات ما بعرف شو بيقولوا لها. فهيدي الاكله اذا ما اكلتها على هاي الطريقه اللي بدي اسوي لك اياها تجرب تاكلها. بسم الله. اول شيء بنبشر البليله. هيك انتهينا من بشر اول واحد. نعمل اثنين، هات نعمل اثنين. وهي الثاني. وهي انتهيت من الثاني. هلا شو بدنا نعطيها يا معلم؟ هلا بدنا نعطيها هيك رشه ملح. يا عين يا عين. هلا رح نجيب شوية زبدة، نعطيها هيك زبدة، ونعطيها خلطة هيك حتى تذوب الزبدة. بس طبعا سخنة البليلة، ها لازم تكون سخنة مشان تتفاعل الزبدة معه وتذوب. تمام. لازم تطلع عندك بهذا الشكل. هلا ايش بدنا نعمل خطوة تانية يا حزرك؟ راح نحط لها جبنة كريمية. هاي الجبنة الكريمية العقصولة، هاي شكيت لكم فيها صحيح هي معلبة بس ولكن طعمتها كتير طيب. هيك سكبناه على صحن وراح نعطيه هيك رشة ملح، وهيك بيكون صارت أكلتنا جاهزة، اللي هي عرانيس الذرة مع الجبنة والزبدة. أنا بفضلها هيك بقى، بس بالنسبة للطعم راح دوق أعطيك الرأي. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب، راح نعطيها لقمة تانية. يعني هيدي الوجبة يعني بتحسن بتعدى بمثابة العشاء آخر الليل طبعا. بسم الله. دخيل الله. دخيل الله. أنا هاي الأكلة حطوا لي إياها بدل الأكل، والله العظيم ما بقبل منها. مستحيل. إذا وصلت معي لهون بهذا الفيديو لا تنساني من المتابعة والإعجاب وإعادة النشر، ولا تنسونا بالمتابعة على قناة اليوتيوب. كل الحب والاحترام لكم، أخوكم محمد إبراهيم.